صباح الخير، اشتقت لكم كثير يا احلى متابعين. واليوم فيديو كثير حلو انتم طلبتوه منا. سالي تقولي لا، سالي تتحكم بحياة منى ليوم كامل، او منى تقول لسالي yes، okay yes day. فاحنا هلا الساعة عنا 7:45، واحنا هلا رايحين على المدرسة، ومنى رح تروح على المدرسة، وبعدين رح اجيب سالي ومنى مع بعض من ال school. My bestie، her bestie، هي اكثر صاحبتها المفضلة، بتحبها كثير. وراح اخذهم من المدرسة ونبدا يومنا وتشوفوا ال yes day. ما تنسوا تعملوا like و subscribe وعلامة الجرس. ويلا احنا هلا رايحين على المدرسة انزلهم، وبعد ما انزلهم من بس بعد ما انزلها على المدرسة راح استناهم يخلصوا من المدرسة واجيبها هي وسالي. راح يسبحوا، راح نعمل كثير activities، راح نعمل كثير اشياء. ماما ليش ما حطيتي لي Oreo؟ ايه منى نسيت، بس كثير ذاك ال lunch box، فرجيهم اياه يلا. منى قال ما عجبها ال lunch box، فرجي المتابعين ال lunch box، خليهم يشوفوا قديش حلو، فرجيهم اياه يلا. لا it is، وريني اياه، افتحي يلا. شوفوا ما احلى ال lunch box اللي عملته لمنى، ومنى مو عاجبها، بدها Oreo. بدك تاكليه كله okay يا منى؟ منى you should eat it all. okay هيني اجيت اجيب منى وعلي وسالي، ورح نبدا ال challenge. Hi okay hi hi، how are you سالي؟ سيارتك حقشتك كل ما بدي. اوه okay، شوفوا سالي طلبت من منى محفظتها، بدها تشتري كل شيء بدها اياه. okay هاي اول التحدي. هلا سالي رح تروح تشتري كل شيء مصاري مع منى، تصرفهم كلهم. رح نروح على المول، رح نروح على الدكانة. okay يلا انتوا روحوا على الدكانة وانا رح استناكم بالسيارة. اشتري لي اشي كمان. ورح تشتري سالي، رح تشتري كل شيء بمحفظة منى. okay let's go. انا بالسيارة بستناهم يجوا، راحت سالي تشتري كل شيء من محفظة منى، رح تشتري اشياء كثير، بعدين رح نروح على المول. Wow شو جبتي؟ Okay It was 66. منى اشترت كل هاي الاشياء لسالي. And me. Wow okay هلا وين رح نروح؟ على بابا. هلا منى تعطيني مصارتك حنروح على المول نشتري boba. اوه okay هلا رح ناخذ منى، رح تاخذ سالي على المول، رح تشتري boba tea من مصاري منى من المحفظة. يلا وصلنا على المول، وهلا رح منى رح تجيب لسالي، شو رح تجيبي لها يا منى؟ Boba tea. اجينا رح نجيب، منى رح تجيب لسالي boba tea لانه سالي بدها boba tea. Can you buy for me, Holly and you? Wow okay سالي حكت لمنى اشتري لنا انا وانتي. يلا هلا رح منى رح تجيب ال boba tea. Okay هلا عم تعمل ال boba tea لمنى وسالي وعلي كمان. اوه شوفوا كيف بتعمل ال boba tea، حطت هلا ال tea. منى اللي اشترته، منى. Wow وسالي اشترت لي كمان. Okay منى كمان اشترت لعلي. منى اليوم رح تصرف كل okay هلا شوفوا كيف رح يعملوا ال boba tea. شوفوا حطت هاي السائل هيك. اوه طبعا هذا بيكون جاهز already. نوريكم كيف بيعملوا ال boba tea. مين بحب ال boba tea؟ Wow nice. Okay منى وسالي بيعملوا تيك توك. جهز ال boba tea. يلا تعالوا خذوا ال boba tea. Thank you. Yay. Thank you me. Okay منى اللي اشترته. Thank you منى. يلا شو بدك يا سالي هلا نعمل؟ بال boba tea. okay يا سالي، شو بدك هلا من منى؟ بدي منى تعمل لي noodles and chicken nuggets. اوه okay، منى رح تطبخ لسالي chicken nuggets و noodles، فرح نروح نجيب اغراض ال chicken nuggets وال noodles. okay هلا رح نروح نجيب chicken nuggets و noodles عشان سالي بدها منى تطبخ لها chicken nuggets و noodles. We were playing slime or slime got stuck. اجينا نجيب chicken nuggets. منى منى يلا، بتحبيه؟ بدك سالي لازم تقولي لنا، سالي بدك chicken popcorn؟ Yeah, I don't mind it. okay. This one? wow يا okay، جبنا كل شيء وخلصنا، هلا رح نروح ندفع. وين؟ okay قاعدين بجربوا سوشي. يلا يلا، your lunch is here. Your lunch here, huh? سالي رح تدفع هلا بمحفظة منى، اشترينا الأغراض. هلا رح نكمل shopping قبل ما نروح على البيت ونطبخ. يلا منى اشتري لي شو ما بدي هون دايسو. Thank you. You better get me something. Huh? Sally got this. Wow. And me and Sally got you this. Wow, thank you. Because you did so much for us. Cute. Thank you منى. وصلنا على البيت ورح نروح هلا على البيت. حطينا الاغراض وهي ال chicken nuggets وكل شيء جبناه وال noodles وال snacks. okay هلا منى وسالي قاعدين بيسبحوا. Hi. okay عم بيسبحوا البنات. Hey. هلا رح نعمل تحدي مع منى وسالي. يلا يا سالي شو بدك من منى؟ Okay هلا بدي اعمل racing مع منى. Okay يلا. Hi رايا. 1 2 3. منى فازة. Okay رح نروح على البيت نتحمم ونعمل اكل. منى رح تطبخ لسالي. وهلا منى رح تعمل chicken nuggets و noodles لسالي. شوفوا. And I made one that salt and vinegar and it was yummy. Okay هون علي عمل chicken nuggets popcorn وحط الصوص تبعه. Wow، منى عملت النودلز. هاي منى عم تطبخ لسالي نودلز مثل ما سالي طلبت. كل شي جاهز، ال chicken nuggets وال noodles. Thank you منى. Welcome. Thank you منى. Okay منى جهزت السفرة. هاي العجة انا كنت عاملاها، رح انزلكم الطريقة. وهون ال noodles وال chicken nuggets، حطينا هون sriracha وخل. يلا تعالوا كلوا بعدين بتلعبوا. Okay هينا حطينا السفرة وكل شي زاكي. ما بدكم توقفوا لعب انتوا، يلا تعالوا كلوا. شو هاي slime؟ Okay شوفوا شو رح يعملوا، بدهم يفرجوني بعدين بناكل. بدهم يعملوا bubble على ال slime. Wow يلا طب خلصتوا، تعالوا كلوا. Not useful of making food. This is the best food. Oh, Oh sorry. صحتين. وهيك كانت الأجواء، عم بستناهم يخلصوا أكل ونبلش نعمل تحدي جديد. I'm so good at cooking. I'm better at eating. هاي البطاطا. Her voice is like God. What? No. No, but we didn't learn this yet. So ask anyone, but they're not allowed to use a calculator. We didn't even learn. شو يا بنات، كثير اكلتوا الاكل؟ عجبك يا سالي الاكل اللي منى عملته؟ كثير عجبني. I love it also. Thank you منى. Welcome. Okay، شو يا سالي بدك كمان هلا تحدي؟ منى, you have to do all my homework and my quizzes. أوه، okay، سالي بدها منى تحل كل ال homework اللي عندها اياهم كلهم كلهم، فمنى رح تحل ال homework تبع سالي. All of this. يلا يلا يا منى. I only did two. Thank you. You're welcome. يلا يا منى، كمان انت بتصيري بتعملي ال quiz two times، بتصيري كثير شاطرة. اوه العربي. Arabic is easy. Really؟ Yeah. العربي سهل؟ okay يلا نشوف. Okay. Oh. Oh girl. Oh. Okay منى، منى سكي. Hi رايا، how are you? We forgot. Oh. One second رايا. Okay. I'm gonna mute the mic. أشر إلى الصحيح فيما يأتي. برافو. So easy. Yeah. Okay. Do you know the answer? Okay. تسمى إن وأخواتها. Mama, I'm gonna read it. I know all the answers, so I'll see if you do it correct. Correct. برافو منى. This one? Yes. Yeah. برافو منى. Okay منى حلت كل ال quizzes تبعون سالي، وهلا خلصنا التحدي، وهيك بكون خلص الفيديو. بحبكم كتير، ما تنسوا تعملوا like. Bye.